السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد ديال غدا ان شاء الله الثلاث 13 اكتوبر. لي برونوستيك ديالهم غنشوفوهم في اخر الفيديو الدراري. نبداو الدراري. الوغ تيران شونتيري réunion 1 première course près du cabinet دي ليفر ديبار مع 12:50 دقيقة بلا 44,000 اورو جارين 1200 متر 16 بارطون غازون كور دروات تيران لوغ الدراري ثقيل. بداو بالعود الاول الدراري. ام مال 4 سنين غادي تاسع في لاكورد 61 كيلو. هاد العود الدراري لعب 3 الكانتيات، عنده 0 فيكتوار ومبلاصي فيهم جوج مرات. الكورسه الاخرى ديالو السادس مع 12 بارطون 56 كيلو ونص لو ميم جوك كور دروات. الجوك ديالو هو غويون. هنايا كانت هي السابع 14 بارطون 59 كيلو لو ميم جوك كور دروات. كيلعب هاد العود هذا كيلعب كيلوات ناقصين وما كيجيش هاد الدراري. سيزيام مع 7 لي بارطون 57 كيلو ميم جوك كور دروات. تاني في كانتية مع 13 بارطون 57 كيلو لو ميم جوك كور دروات. ديما كيلعب بيغويون. هادو 4 الكورسات في 2020. اخر كورسه في 2019 تاني مع 10 لي بارطون 57 كيلو لو ميم جوك كور دروات. الجوك ديالو كما قلنا هو غويون، عنده 88 كانتية 12 فيكتوار و 33 مره مبلاصي. الميوزيك ديالو الثالث الثامن الخامس السابع السابع. نيميرو 2 الدراري هونغر عنده 6 سنين غادي نيميرو 3 في لاكورد ايزري ب 60 كيلو ونص. هاد العود هذا عنده 6 الكانتيات، رابح فيهم جوج مرات ومبلاصي مره. اخر كورسه ديالو ساتيام مع 8 لي بارطون 57 كيلو كورد غوش، كاتريام مع 8 57 كيلو ونص كورد دروات، تروازيام في نفس تيران ديال غدا. هضره بحال غدا هذا مع 15 بارطون 56 كيلو كان جاري به بازار كورد دروات، جابو تروازيام. ويتيام مع 11 بارطون 58 كيلو كورد غوش، كاتريام مع 7 لي بارطون 56 كيلو ونص كورد دروات في نفس التيران تا هي، ولكن راه مع 7 لي بارطون 56 كيلو. غدا راه 60 كيلو راه زايد، غدا راه زايد الدراري. الجوك ديالو هو بارزالونا، اول مره يركب عليه غدا. عنده 79 كانتية بارزالونا، 6 لي فيكتوار مبلاصي 29 مره. الميوزيك ديالو السادس السابع الخامس 04. الميوزيك ديالو الاخرى شويه. ندوزو للعود الثالث هونغر 6 سنين 16 في لاكورد. غدا ما يشوف والو قدامو، درقل لي عينيه غادي ب 60 كيلو. الكورسه الاخرى الاول مع 16 بارطون 59 كيلو ونص تقريبا بحال هادي. لو ميم جوك. الجوك لا يركب عليه غدا هو بودوت، ديما كيلعب بيه الا الكورسه. المهم كوش هادي كانت هي كاتريام 14 بارطون 54 كيلو مغمضين لي عينيه كور دروات راه جا فيها. دوزيام في كانت هي 16 بارطون 56 كيلو ميم جوك كور دروات. كاتريام مع 16 56 كيلو ميم جوك كور دروات. 16 مع 16 بارطون 56 كيلو ميم جوك كور دروات. هاد 4 الكورسات الاخرين قول 3 جايبهم مدرق عينيه كور دروات ولو ميم جوك، ولكن كيلوات ناقصين. غدا راه غادي 60 كيلو. الجوك اللي غادي يركب عليه غدا قلنا هو بودوت، عنده 95 كانتية 14 فيكتوار و 50 مره مبلاصي. الميوزيك ديالو 000 الثالث لويت. هذا انا شاك فيه غادي يدخل هذا الدراري، عاود مليح هذا. نيميرو 4 هونغر عندو 4 سنين غادي ل10 في لاكورد 59 كيلو باش يجري غدا. هاد العود هذا عندو 5 الكانتيات، رابح فيهم مره وجوج مرات مبلاصي. الكورسه الاخرى في كانتية نيت دوزيام مع 14 بارطون 55 كيلو ونص لو ميم جوك كور دروات. الجوك لا يركب عليه غدا هو باسكي. الاول مع 16 بارطون 54 كيلو ونص لو ميم جوك كور دروات في كانتية كيلعب بيه ديما باسكي كيركب عليه. غير هو ديما هاد العود هذا كيلعب كيبلاصي، ولكن كيلعب كوالا ناقصين 55 54. شفتوه غدا راه 59 باش غادي. التاسع هنايا مع في كانتية 16 بارطون 55 كيلو ونص لو ميم جوك كور دروات. الثالث 16 54 كيلو لو ميم جوك
كورد دروات. كانت هي دايرة نفس التيران، جوج تاني مع 18 باغطو 54 كيلو لو ميم جو، باسكي كورد دروات راه جابو في نفس التيران الدراري. الوغ غنهزو التروا ونهزو الكا. الجوك ديالو باسكي عندو 81 كانت هي 10 لي فيكتوار، 31 مرة مبلاصي. الميوزيك ديالو الرابع الثاني الرابع الزيرو، ميوزيك زوينة. هذا باسكي. ندوزو للعود نمرة 5. العود نمرة 5 مال عندو 6 سنين، وهادي 11 في لاكورد نيميرو 11، 58 كيلو ونص باش غادي غدا. هاد النمرة 5 عندو 4 الكانتيات، معمرو ربح عمرو بلاصة. هاد الخمسة عمرو ربح هاد العود، عمرو بلاصة في 4 الكانتيات. الكورسة الاخرى تروازيام مع 16 باغطون 60 كيلو ونص كورد غوش. هادي الثانية كانتية مع جاب 6 مع 16 باغطون 59 كيلو ونص كورد دروات. الشورى زوين كيبلاصي تا هو 58 كانتية. هنا ما بلاصاش في هاد الكانتية، وفي هاد الكانتية ما بلاصاش. 11 مع 16 باغطون 59 كيلو ونص كورد دروات، ولكن هادو راه كان طالع غدا راه 58 تقريبا، حيدت لي كيلو. تروازيام مع 9 لي باغطون 55 كيلو ونص كورد دروات، ديما كيلعب دروات. سانكيام مع 7 53 كيلو كورد دروات. الجوك اللي غادي يركب عليه غدا أول مرة هو بيسليه. بيسليه عندو 19 كانتية، جوج لي فيكتوار مبلاصي 4 المرات. الميوزيك ديالو الأول السابع الزيرو الأول الكاتريام. العود نمرة 6 مال عندو 4 سنين، غادي الويتيام في لاكورد 57 كيلو ونص. كورس الاخرى 6 مع 8 لي باغطون 53 كيلو كورد غوش. 9 مع 16 لي باغطون 60 كيلو كورد غوش. 5 في كانتية مع 16 باغطون 54 كيلو ونص كورد دروات. تاني مع 13 لي باغطون 57 كيلو ونص كورد دروات، ولكن راه كانو دايرين ليه الدراكات جنابو ما كيشوف جنابو. هنا كانت هي تروازيام مع 16 لي باغطون 57 كيلو لو ميم جوك كورد دروات. الجوك اللي ركب عليه غدا هذا هو سوميو، ها هو جايبو هنايا فواحد الكانتية وكورد دروات، ها مزيان تا هو هاد السيس. هاد السيس هذا لعب 7 الكانتيات، 0 فيكتوار ومبلاصي 4 المرات. هاد العود هذا الجوك ديالو سوميو عندو 67 كانتية، 6 لي فيكتوار ومبلاصي 30 مرة، راه معروف سوميو راه مزيان. الميوزيك ديالو الثاني الثامن السادس تروازيام زيرو، هي الميوزيك ديالو. دوزو للعود نمرة 7. العود نمرة 7 هونغر 3 سنين، غادي النيميرو 4 في لاكورد 57 كيلو ونص، قبل يجري غدا. هاد العود هذا معمرو لعب شي كانتية. الكورسة الاخرى في نفس التيران ديال غدا، لاكورد دروات 60 كيلو، غدا راه ناقصين ليه. جاب 12 مع 13 لي باغطون. 6 مع 10 لي باغطون 56 كيلو كورد دروات. 5 مع 69 كيلو كورد دروات. 5 مع 11 57 كيلو كورد دروات. تروازيام مع 7 لي باغطون 56 كيلو ونص كورد دروات. تا هو راه عاود مزيان واخا هكاك ما بيهش، كيجيب 5 مع 60 كيلو. هنا ما جابش. الجوك اللي يركب عليه غدا هو جورنياك. اول مره يركب عليه غدا، عنده 35 كانتية، فيكتوار 1 و5 المرات مبلاصي. الميوزيك ديالو 0 0 0 0 5. هاد الجوك هذا ناقص. ندوزو لنيميرو 8. نيميرو 8 فيميل عودة، عندها 3 سنين، غادية 7 في لاكورد 57 كيلو باش غادي غدا. غادي يركب عليها شومينو، عندها كانتية وحدة ومبلاصية فيها مرة. كانتية وحدة مبلاصية مرة هي هاد الكورسة الاخرى. 5 ديما كيركب عليها شيمينو. 5 مع 15 باطو 56 كيلو ونص لو ميم جوك. غدا راه زايدين لها شي كيلو تقريبا. هنايا الدراري في نفس التيران لاكورد دروات لو ميم جوك 12 لي باغطون. جابت الاولى مع 58 كيلو، غدا راه 57 لو ميم جوك في نفس التيران كورد دروات. هنا تا هي في نفس التيران لو ميم جوك 55 كيلو ناقصة 2 كيلو مع 12 لي باغطون. جاب دوزيام كورد دروات. تروازيام مع 12 لي باغطون 55 كيلو لو ميم جوك كورد دروات. تروازيام مع 9 باغطون 55 كيلو لو ميم جوك كورد دروات. الجوك ديالها
شومينو عندو 71 كانتية، جوج لي فيكتوار، 22 مرة من بلاصي. ميوزيك ديالو التاسع 0407. 8 هذا غادي نهزوه تا هو. عندنا 3 4 و 8. ندوزو النيميرو 9. مال عندو 4 سنين، غادي 6 في لاكود، 56 كيلو ونص باش غادي غدا. العود تا هو عندو 0 كانتية، عمرو لعب شي كانتية. الكورسة الاخرى الاول مع 10 لي باغطون 60 كيلو ونص كورد غوش، 12 مع 17 لي باغطون 59 كيلو لو ميم جو كورد دروات. هنا تقريبا بحال هاديك ديال غدا ولكن ما جابهاش. زيد هنا دوزيام جابها كورد دروات مع 11 لي باغطون 58 كيلو ونص، كان زايد 2 كيلو. الاول مع 7 لي باغطون 54 كيلو كورد غوش، الثاني مع 9 لي باغطون 58 كيلو ونص كورد دروات. الجوك لا يركب عليه غدا هذا هو هاردوين الدراري. 86 كانتية، 5 لي فيكتوار و 39 مرة من بلاصي. الميوزيك ديالو الاول الثاني الخامس الرابع 0. هاردوين راه معروف الدراري. ونهزو هاد الناف تا هو. نيميرو 10. نيميرو 10 الدراري فيميل عندها 3 سنين عودة، غادية الثانية في لاكورد، جارية ب 56 كيلو. 56 كيلو. عندها كانتية وحدة مبلاصية فيها هي هادي، وعندها غير 4 الكورسات في 2020. بقا جديد هاد العودة. كانتية الثانية مع 15 لي باغطو 55 كيلو ونص لو ميم جو كورد دروات. راه بحال غدا هادي نص كيلو ديفيرون ماشي مشكل. الرابعة مع 7 لي باغطون 57 كيلو ونص 57 كيلو لو ميم جو كورد دروات. الجوك لا يركب عليها غدا هو غافيلان ديما كيركب عليها هاد 4 الكورسات كاملين كيجيبو. هادي راه عودة مليحة الدراري وكتلعب دروات كيلوات مزيانة. غدا 56 كتلعب نيت 56 كتبلاصي 5 الأولى الرابعة الثانية. الجوك ديالها عندو 3 الكانتيات، 0 فيكتوار ولكن بلاصي 2 مرات، الثاني 0 الثالث. الميوزيك ديالها نيميرو 11 تا هي فيميل عندها 5 سنين. غنهزو هاد 10 تا هو. عندها 5 سنين، كورد 13 في لاكورد 55 كيلو. هاد 11 لعبة 24 كانتية، عندها فيكتوار 1 و5 المرات من بلاصية. كورسة الاخرى 10 مع 14 لي باغطو 55 كيلو ونص لو ميم جو كورد دروات. الجوك ديالها هو لو متر كيلعب بها ديما الا هاد الكورسة هادي. 10 مع 14 55 كيلو ونص كورد دروات. كانتية كاتريام مع 16 لي باغطو 55 كيلو لو ميم جو كورد دروات. هادي راه بحال غدا. الاولى مع 16 لي باغطون 58 كيلو ونص لو ميم جو كورد دروات. هنا كانتية كاتريام 16 لي باغطون 51 كيلو ونص كورد دروات، ماشي نفس الجوك. هنا 11 نفس الجوك كانتية كورد دروات مع 16 لي باغطون 53 كيلو ما جاتش. الجوك ديالها لو متر عندو 67 كانتية، 3 لي فيكتوار ومبلاصي 16 مرة. الميوزيك ديالو السادس 0 الثاني 0. دوزو للعود نيميرو 12. مال عندو 8 سنين، 5 في لاكور، غادي ب55 كيلو غدا. هاد النمرة 12 عندو 5 الكانتيات، 0 فيكتوار ومبلاصي 2 مرات. كورسة الاخرى كاتريام مع 9 لي باغطون 57 كيلو كورد دروات. كانتية مع 16 لي باغطون جاب 16، هو الاخر مع 52 كيلو ونص كورد دروات، ناقص شي 2 كيلو ونص لي ناقصو مجاش. الثاني مع 8 لي باغطون 56 كيلو ونص كورد دروات. الرابع مع 12 لي باغطون 54 كيلو ونص كورد دروات. هنا في نفس التيران وكورد دروات و 56 كيلو، كانوا زايدين ليه شي كيلو مكاينش فرق بزاف. جا هو الاخر مع 18 نيت لي باغطون، هو جا هو 18. الجوك لا يركب عليه غدا هو موندي زابال. هاد موندي زابال عندو 39 كانتية، 3 لي فيكتوار ومبلاصي 9 المرات، التاسع الخامس 0 الثاني. دوزو نيميرو 13. هونغر 4 سنين، غادي 15 في لاكورد، 54 كيلو ونص 54 كيلو ونص. الكورسة الاخرى هاد 13 بعدا عندو كانتية وحدة ما بلاصة فيها ما والو. الثامن هنايا في الكورسة الاخرى مع 8 لي باغطو 54 كيلو كورد غوش، التاسع في كانتية كورد غوش
مع 16 لي بارطون 56 كيلو، كانوا زايدين ليه كيلوات و كورد غوش. هنا في نفس التيران الدراري، في نفس التيران كانوا زايدين ليه 6 كيلوات مع 11 لي بارطون كورد دروات و جابها. الرابع مع 11 لي بارطون 56 كيلو كورد دروات. السابع مع 9 لي بارطون 55 كيلو ونص كورد غوش. الجوك يركب عليه غدا اول مره بينوا. بينوا عنده 37 كانتيه فيكتوار واحد ومبلاصي 11 مره. الميوزيك ديالو ناقصه 000 5 ساتيام. ندوزو للعود نمرة 14. عودة فيميل عندها 3 سنين غادية 12 في لاكورد 53 كيلو. هاد العودة هادي عندها 0 كانتيه، عمرها لعبت شي كانتيه، غادية غدا ما غادي تشوف والو قدامها بحالها بحال الطروة. كورسة الاخرى في نفس التيران كاطرية مع 15 لي بارطون 58 كيلو. لاحظوا الدراري راه كاين فرق 5 كيلو هنايا. لو ميم جوك، الجوك راه يركب عليه غدا هو نيكولو في نفس التيران وكاع المواصفات. هذا جابتو كاطرية. تروازيام مع 15 لي بارطون 56 كيلو ونص كورد غوش، ديما المهم ديما كيغطيو لها ما كتشوف والو قدامها. سيزيام مع 14 لي بارطون 54 كيلو كورد غوش. هنا في نفس التيران جابت سيزيام مع 12 لي بارطون 55 كيلو ونص كورد دروات. هنا سانكياما مع 12 لي بارطون 54 كيلو كورد دروات وفي نفس التيران. الجوك ديال نيكولو عنده كانتيه وحده، ما بلاصه ما والو. الميوزيك ديالو كاتريام ويتيام سيزيام 0-3. هاد 14 عود شويه العوده شويه ولكن معرفش. كانز فيميل حتى هي عندها 4 14 في لاكورد 53 كيلو باش غادي غدا مع عمرها لعبت شي كانتيه. كورسه الاخرى سانكيام مع 8 لي بارطون 52 كيلو ونص كورد غوش. الثانيه مع 16 52 كيلو كورد غوش. الثانيه مع 17 59 كيلو لو ميم جوك كورد دروات. الجوك اللي يجري بها غدا هو ميلو، هنا راه جابها. الثالث مع 8 لي بارطون 57 كيلو ونص كورد دروات. سانكيام مع 7 لي بارطون 68 كيلو كورد دروات. هاد العود راه زيتو، هاد العودة تا هي ونزوها. الجوك ديالها ميلو لا يركب عليه غدا عندو 25 كانتيه فيكتوار واحد ومبلاصي 8 المرات 0-0 الميوزيك ديالو. نمرة 16 والعود الاخر هونغر عنده 6 سنين، الاول في لاكورد تا هو غادي ما غادي يشوف قدامو والو 52 كيلو ونص باش يجري غدا. عنده 8 الكانتيات مبلاصي فيهم 3 المرات. كورسه الاخر الاول مع 15 لي بارطون 58 كيلو ونص لو ميم جوك كورد دروات ومدرق عينيه تا هو ديما كيدرقوا ليه عينيه. هنايا جاري بيه ديميرو هاد جوج كورسات الاخرين، جابها الاول والثالث 55 كيلو 58 كيلو. الدراري غدا جاريه 52 كيلو، كاين فرق 3. هنا في نفس التيران العشرة مع 17 بارطون 63 كيلو كورد دروات، ما كانش ديميرو. سانكيام مع 13 لي بارطون 59 كيلو كورد دروات. الاولى مع 11 لي بارطون 55 كيلو ونص ميم جوك كورد دروات. هنا جابها ديميرو. الديميرو عندو 97 كانتيه 5 لي فيكتوار ومبلاصي 33 مره. الميوزيك ديالو الخامس السابع الاول السادس التاسع. دراري هادشي اللي كاين في الكورسه ديال غدا. هادشي اللي كاين الدراري في الكورسه ديال غدا. هادو هما الخيل اللي جاريين غدا ان شاء الله. 3 طابلو ماجيك الدراري. البارح ماشي البارح اليوم الكورسه ديال 3 راه جاو غير هادو، جاو هاكا بحال هاكا. هما فين هما الدراري اللي دخلوا، شفتوهم الخمسة والواحد والربعة والجوج والستة. علاش كنقول لكم ردوا البال الطابلو. المهم هذا هو الطابلو اللي كاين. ديروا بوز ونقلوه وندوزو البرونوستيك. هادو هما الخيل الدراري اللي اختاريت اليوم: 3 4 8 10 15 16 6 و 9. لا باز لي هزيت هي الكانز والكات. كوبلي غانيون بلاسي 15 مع الكات والطروة والويت والعشرة وستاش والسيس وتسعود. الكات مع الطروة والعشرة والويت والسيز والسيس والتسعود والأونز. هنا دخل الأونز الدراري وغادي هاكا كيما كتشوف. طواكر ليه الزيت
الدوس و الأونز. هادشي لي كاين الدراري، هادشي لي اختاريت. هادوما الكومبينيزوات 3 لي هزيت. بون شونس الدراري ونتمنى لكم على الخير، وشكرا الدراري على الدعم ديالكم.